شباب، يا رب تكونوا بخير. معاكم دكتورة هند مجدي، معيدة بقسم النساء والتوليد. النهارده ان شاء الله هشرح لكم معمل البريسنج اكسرسايز. المهاره دي من المعامل، طبعا المهارات سهله جدا، مهاره سهله وبسيطه ومش محتاجه اي حاجه ولا محتاجه اكويبمنت زي ما انتم شايفين. البري بروسيجر الستبس اللي احنا هنقولها ان احنا بنعمل اكسبلين البروسيجر وانتروديوس ماي سيلف. انا ازاي انا هبدا ان انا اعرف نفسي، انا هقول له ايه عشان يبدا ان هو يتبع الانستراكشنز اللي انا هقولها له. فافضل اقول له معاك مس هند مجدي، ان شاء الله هعمل معاك تدريبات عشان احسن الفنتيليشن عندك، احسن التنفس عندك. تمام، ويا رب ان شاء الله تبقى كويس، وده حاجه هتساعدك بس ان انت تتنفس كويس. اهم حاجه ببدا ان انا اجهزه فيزيكالي ومنتالي، بحطه في الكومفورتبل بوزيشن، واهم حاجه يبقى مرتاح قدامي. تمام. البريسنج اكسرسايز 3 تايبس زي ما احنا قلنا في الجزء السيرو، ده 3 انواع. اول نوع اللي هو البيرسد ليب اكسرسايز، وفي الديافراماتيك او الابدومينال اكسرسايز، وفي اللي هو الكوفينج اكسرسايز من اسمها كوفينج. اول حاجه البيرسد ليب اكسرسايز. البيرسد ليب اكسرسايز احنا عادي خالص بيبقى قاعد، بقول له ان هو ياخد نفس عن طريق النوز ويعد في دماغه 3 ثواني، يعني 3 كده، يعد 3 اللي هو مثلا 1 2 3 شهيق، 1 2 3، وبعد كده بيبدا ان هو يطلع عن طريق يضم شفايفه كده كانه هينفخ في شمعه او كانه هيصفر، يعني مثلا يطلع كده، يبقى 1 2 3 شهيق، والزفير 5، يعد 5. تمام، يبقى هنبدا ان احنا نعمل الزفير. تمام، يبقى ياخد عادي النفس عن طريق النوز ويطلعه عن طريق اللبس، بيضم شفايفه، يعمل حاجه اسمها بيرسد ليبس، ان هو كانه هينفخ في شمعه. تمام، نيجي بقى لتاني تايبس اللي هو الديفرماتيك او الابدومينال. الديفرماتيك والابدومينال ده بنبدا ان احنا ايد على السنتر وفي الشيست في نص الصدر، وايد تحت الربس بالظبط عند الديافرام، يعني اول البطن. عارفين اول البطن فيها ايد، وفي نص الصدر فيها ايد، في السنتر وفي الشيست ايد، والاول الابدومين ايد اللي هو تحت الربس على طول. وعشان ابدا ان انا احس بحركه بطني واحس بحركه الديافرام وحركه الريبس بتاعتي والشيست، بيبدا ان هو ياخد ديب بريسنج عن طريق النوز. وانا باخد ديب بريسنج بحس ببطني وهي بروترود، بتطلع اكسبانشن، بتطلع، والشيست وهو بيطلع معايا بيحصل له اكسباند. الحركه دي بتخليني بحس بايدي بحركه ايدي على الابدومينال وعلى الشيست. تمام، ببدا ان انا اعمل بريس اوت نفس الطريقه بالبيرسد ليبس، عن طريق ان انا بعمل جنتلي انورد ناحيه البطن، عن طريق ان انا كانك بتفضي كل الهواء اللي في بطنك، يعني كان كل الهواء اللي في بطنك. تمام، بعد كده تاخد دي، شايفين الابدومين بتدخل والشيست بيبدا ان هو يحصل له كونتراكت. تمام، ده تاني نوع، ده اللي هو الديافراماتيك او الابدومينال تايبس. طيب ثالث نوع اللي هو الكوفينج اكسرسايز، من اسمه كوفينج، انا باخد نفس وبعد كده بطلعه هيئه كحه. بيبقى معايا بيبر تيشو. تمام، ببدا ان هو ياخد نفس عادي خالص، ديب بريسنج 3 مرات، يكتم النفس، هولد البريس، يبدا ان هو يكتمه. البطن برضو الابدن معمول لها اكسباند، وابدا ان هو يحصل لها كونتراكت، وبطلع النفس عن طريق عن طريق كافين، بيبدا ان هو يكح، وفي ايده بيبر تيشو عشان يطلع فيها السبيوتم، من غرضها ان انا بطلع السكريشنز اللي في اللي في التراكيه او في في الايروي عامه. بيبدا ان هو يمسك هولد البريس ويطلعه ويضغط على البطن ويطلعه على هيئه كافين، يطلع السبيوتم في في التيشو. تمام، خلصنا كده الثلاث تايبس. يبقى اول تايبس البيرسد ليبس، ثاني تايبس الديافراماتيك والابدومينال، وثالث تايب الكافينج اكسرسايز. تمام، خلاص انا ببدا ان انا ارجع البوزيشن في الكومفورتبل بوزيشن، عندي سكريشن، ببدا بقى ان اعمل لها دوكيومنتيشن، بشوف بعمل لها الكلر والاودر والاماونت، وهشوف الكلر بتاع البيشنت نفسه، وهشوف الاكسبريشن بتاعه، وهقيم، اعمل ايفالويشن ليه اثناء البريسن اكسرسايز، حصل له سينوسيس، حصل له اي كلريشن في جسمه، وهبدا ان انا اعمل دوكيومنتيشن ليها للتايبس بتاعت البريسن اكسرسايز والديت والتايم واي ابنورماليتي ظهرت على المريض. وكده المعمل خلص، وشكرا ليك.